65. الفوانيس الهلال ونجمه بكام؟ ب 65. كام متر بقى؟ 3 5 ده 5. 5 متر يا جماعه ب 65 جنيه اه الفانوس. شخصيات، وده 9 فولت، النور بتاعه حاجه قويه جدا. تمام. والذهبي هو والهلال والنجمه هو والهلال والنجمة. اي حاجه من دول ب 50 جنيه 3 أي متر. حاجه من دول 3 متر 50 جنيه. ده ب 50 جنيه. اه ده 4 اشكال. الاسود ما احنا قلنا ب 60. عندنا الفوانيس دي. ده بقى بلاستيك ولا؟ لا ده نحاس. ده نحاس. ده اللي هو اسمه ده اسمه شغل من شغل فرجيات. فرجيات. بس ذهب. تمام. دي بتتفتح، بنحط هنا هدايا شمع طبعا ما احنا عايزين. بكام يا جميل؟ ده ب 170، ده ب 150، ده ب 275. اسعارك حلوه. ده ب 100 جنيه. اي فانوس. اسعارك حلوه ما شاء الله. هنا اهو